الواد اتجنن شكله، عايز يغفل ابوه. لما اروح انام واظبط المنبه عشان اصحى بعد ساعه. مغفل نام. لما اروح بقى اغفله مش بكتيريا اللي يتقال له مفيش فلوس. هوريه. كده الواحد يرتاح وجسمه يعرف يرتاح، يعرف يشتغل ويخلي باله. ايه ده؟ يا نهار اسود ومنيل، هو فين التليفون؟ والعجله فين؟ يا ابن الكلب يا بكتيريا، شكل الواد غفلني وانا نايم وربنا ما هسيبه.